Et dernier préparatif, جبنا les pots نتاع دخلنا تاع les pots، دخلناهم ال garage، ال barbecue. فما باربيكيو اخر دخلناه، حطينا كل شيء هكا في السدار. هذه الكرهبة باش نهربوا بها au cas où يلزمنا نخرجوا. هذه واطية نتوليكا معنا تقعد معنا ونعملوا بها. هذه الكاميونة متاع راجل تاع الخدمة، حطيناها باش تسكر الجراج. باب الدار، voilà، حطينا شكاير ورمل، الشبابك سكرناهم هكا. توا juste شتيت. Bon، هذايا تاع كل يوم راهو هكا، معناتها la Floride شمس، اما كي تصب شتا ديما هكا، donc ça y a pas de souci. Juste نوريكم حاجه، انهم الديار في pente، طالعين الديار، علاش كتنجمو تشوفوا هما في pente. يعني كي باش تعبى هذا بالماء ما يخلط الفوق للدار، كان ما يتعبى على الاقل 40 متر، 40 سنتيمتر باش توصل تطلع في ال niveau نتاع الدار ولا حتى اكثر. Voilà، ان شاء الله ربي معانا. توا ان شاء الله نعمل فيديو في الليل، في الليل normalement يجي العصا.